شو استغفر الله. وقف شوي. رايحين نقفلها لا ما رايحين نقفلها. اسمع الجديد يقول لك باكر اقوى عرض عشان الابتسامه، اقوى عرض اقول لك. نعم انه اقوى عرض في عمان في الامارات. خليك جاهز باكر، اقوى عرض، مره اقوى عرض. السلام عليكم. ها حبيبي مسابقه مرسيدس جو يا رجال صدق. متى سحب؟ متى سحب؟ بكره بالليل حبيبي سحب متى؟ بكره بالليل. طاقه بيرجو. المهم شباب البس حزام البس حزام. باكر سحب بالليل ان شاء الله باذن الله. ان شاء الله. اعطيكم البوس مالهم والشروط هناك. مره باكر سحب، اللي ما مشارك يشارك. 30 هديه ابوي وطرشوا له. رجوله وين انت وين؟ قم ركب ورا. ركب. طاقه بيرجو. بوشناب اركب ورا. خرب بيتك. بوشناب كلهم بوشناب. وين بوشناب؟ الله يلا. انت ليش نطلع كذا الباب؟ ما اوتوماتيك ليش صور؟ اصورك يا اخي انت وين؟ موجود انت اللي وين؟ ولا من زمان ما يشوف. اوف وش سويت؟ شو هو؟ الواسع لا تسوي شيء، تسوي بعد والله انا ما سويت انا ما سويت وهو قالوا لا تسوي ولا ما سويت شيء. شوف ورا يمكن شوف بطل هذا طلع بيرجو. تقدر تسوي كذا؟ ما يداق هذا قديم. شباب حبيبي بابي طري مالهوش. بتحمي وين ساير؟ وين ساير؟ خلي وين ساير؟ شلون تحط عليه ستيكر؟ يا عمي سيارة موستن لا صور. ايوه وقتها اها تصبح على خير. وقت انا اصنع السعاده. انا شوف هذاك العود اللي امس اسبح به عود، قلنا ما مشكله حتى هذا عود، بس اهم شيء السعاده عندي. ابي يعني ابي اهم شيء انا اتسبح وانا مطمن وانا مرتاح، بدل اتسبح هناك واغرق واحد يشني وضرابه تستوي. اما هنا لا، هنا لو الموت ما اغرق. يا الربع ردينا. اسمع الموضوع كالآتي، اليوم ويكند يعني بارتي، يعني تتعدل وتفشخ ما تعرف لا تحاتي. لحظة بسلك لوكيشن تدفع على المكان واقع مش انيميشن يعني بجد. يا جماعه الخير طلع كبير، بس احلى شيء ما في الحوض انه شو؟ انه بس انفخه بحلقك هذا بس اللي فوق اللي هو الازرق الغامق بس، اما نروح يطفي يروح فوق. ما شاء الله عود والله بامانه حلو. احب اعطي حسابهم مره كذا مع القوض عندهم. ريس متعني تغوص. يلا غوص اهم شيء السعاده والمستانس احلى شيء. حبيبي اباك تغوص. يلا كيف؟ يلا اباك تمتعني. يلا الله عليك ما غوص. ها خلاص اعلمك صبر. تعال خلنا تعال. الربع باكر ان شاء الله، مو ان شاء الله باكر راح اضبطكم بهاليوت سماي ان شاء الله. بس باكر ترى يعني باكر اقوى عرض، اللي حاب يركب واللي ما مركب بخليه يركب برخيص. عيش العود. جودي والله خالي عليك جودي. والله من ناحيه نسوي يعني متاكد انت شهرنا؟ هاي جودي كان في بيتنا قبل 4 شهور. خلينا نعيد العمليه. قلت يا المزيد قل لهم بعد سير داخل الميكروفون مال المزيد وقل لهم. شو يا ابوي جديد ما شاء الله انت كل مره عمي راح مركز راسي. والله ما مركز والله ما سوى رن على لا قسم بالله احنا 4 شهور عندك. قلت له قلت لسه سويت دوار شوف لا فك بلوح. سوي تفتيش اول شيء سوى تفتيش خبرهم. يلا سوق الازرق. انت سوق الازرق عليك. يلا اوكي وسامت يلا. ما شاء الله سوق راسي. سيكلك وينه؟ شو كيف سيكل الكبر؟ كيف اخويا كيف؟ عرف السالفه من سالته وين السيكل عرف السالفه على طول والله العظيم. ما خذيت اي سيكل اطلع وياكم. عندك 1200 بس 1200 اعطيك؟ يعني كامل. ها؟ لا 5 يا 5 انت كل حياتك كلها 5 يوم. زياده لا راح يسوي رياضه ولا سوي ياكل؟ لا هو يجيب فلوس بيصير مطعم. يا صوبي يا قبل عم سويت شخص اخ انا اسوي رياضه روح احسن من هذا والله العظيم. رياضتهم فاشله يوقفوا ياكلوا ويكملوا. شل عليه هلا اخواني هلا حبايبي ايش حالكم عساكم طيبين؟ تبعد اللي يا اخي هلكنا بالبابجي مالك والله هلكنا. المهم يا ربع يا اخوان محمد المخيني عمل مسابقه وباكر اخر يوم مره باكر الساعه راح يقول لك راح يفجرها.
اللي ما مشارك يشارك، اللي حاب يشارك مسابقة محمد بخيري يشارك يا حبيبي. باك ها؟ خسران ما يشارك. خسران؟ يلا عيش العود. عيش. مطلع وياهم ابوي وين رايحين؟ ماركين عطر شوف جايبنا وين؟ برا. اذا شم اذا ريحه ما حلوه بعطيك كل شيء. استحدث سوي ريحه شم ريحه كيف؟ شوها يا اخي اخي شو ابو شنب والله انت خربوط والله. شو هذا؟ شو؟ استغفر الله. وين ماي؟ ليش ماي؟ ولا هذا وين